بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشق. مشق. همزة يا زبر أي. همزة يا زبر أي. نون زبر ن. نون زبر ن. أين. أين. صاد يا زبر صي. صاد يا زبر صي. ها پیش پو. ها پیش پو. صي پو. صي پو. همزة زبر أ. همزة زبر أ. با زبر با. با زبر با. أبا. أبا. واو يا زبر وي. واو يا زبر وي. أبا وي. أبا وي. حاضر هي. حاضر. أبا وي هي. أبا وي. يا كذا زبر يا. يا خڑا زبر يا. لام يا زبر لي. لام يا زبر لي. يا لي. يا لي. تا زبر تا. تا زبر تا. يا ليت. يا ليت. نون يا زيرني. نون يا زيرني. يا ليتني. يا ليتني. همزة واو زبر أو. همزة واو زبر أو. حا يا زبر حي. ها يا زبر حي. أو حي. أو حي. تا زبر تا. تا زبر تا. أو حيت. أو حيت. عين يا زبر عين. عين يا زبر عين. نون يا زبر ني. نون يا زبر ني. عيني. عيني. نون زيني. نون زين. عينين. عينين. لام ألف زبر لا. لام ألف زبر لا. را يا زبر ري. را يا زبر ري. لا ري. لا ري. با زبر با. با زبر با. لا ريب. لا ريب. غين يا زبر غي. غين يا زبر غي. را يا زيري. را يا زيري. غيري. غيري. با يا زبر باي. با يا زبر بي. نون زبر نا. نون زبر نا. بين. بين. يا زبر يا. يا زبر يا. دال يا زبر داي. دال يا زبر دي. يا داي. يا دي. حاضر هي. حاضر. يا داي هي. يا دي. يا بيشيو. يا بيشو. نون ألف زبر نا. نون ألف زبر نا. يونا. يونا. دال واو زبر داو. دال واو زبر دو. يونا داو. يونا دو. نون زبر نا. نون زبر نا. يونا داونا. يونا دونا. ها يا زبر هاي. ها يا زبر هاي. ها ألف زبر ها. ها ألف زبر ها. هاي ها. هاي ها. تا زبر تا. تا زبر تا. هاي ها تا. هاي ها تا. همزة واو زبر أو. همزة واو زبر أو. جيم زبر جا. جيم زبر جا. أو جا. أو جا. سين زبر سا. سين زبر سا. أو جسا. أو جسا. سين بيسو. سين بيسو. لام يا زبر لي. لام يا زبر لي. سلي. سلي. ميم خدا زبر ما. ميم خڑا زبر ما. سليمان. سليمان. نون پیش نو. نون پیش نو. سليمان. سليمان. فا زبر فا. فا زبر فا. تا زبر تا. تا زبر تا. فتا. فتا. عين ألف زبر ع. عين ألف زبر آ. فتا ع. فتا آ. لام يا زبر لي. لام
زبر لي فتعالين فتعالي نون زبرنا نون زبرنا فتعالين فتعالينا आज वो सोन सबक से नहीं होता